واش كيلو عطينا شي؟ داكشي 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 داكشي. حاليا هنايا كاين جلد 150 درهم، 200. ها هي بنادم اللي كيدير ماكياج، عكر حمار، عكر كحال، ومحنك، داير داك اللعيبة دير. شو؟ دير البيديك. السلام عليكم la famille، كنتمنى كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد. شحال من واحد كيقول لي رشيد، دير لينا فيديوهات استعدادات ديال بوجلود 2024. فاليوم ان شاء الله غنمشي نصور لكم فيديو جديد عند واحد الدري جاب الجلود ولد ايت ملول. غنمشيو عنده ونشوفوا داكشي ان شاء الله. المهم غادي partager معكم كلشي في هذا الفيديو. جينا لايت ملول، تلاقينا مع الدراري ديال ملول. انا عشيري، هذا الله يحفظك. دابا دخلنا عند الدري، نمشيو نشوفو الجلود، نشوفو شحال من جلد عنده هنا. ايوب اول واحد يجيب الجلود. المهم جينا عنده ونشوفو واش عنده الجلود، بشحال باش كيبيعهم. نشوفو كلشي في هذا الفيديو هذا. تحية للسي امين. الله يحفظك. وراه رحب بينا. شي 70 جلده باعها، واش باقي شهرين ليه هنا فين كاينين الجلود. دابا راه غنوريكم كلشي ان شاء الله، تشوفوا الاثمنه. فنعاود ثاني نمشي بحال داك العام، غادي داك الشيء كيطلع. غنسولو امين منين متى جاب الجلود، اش من تقريبا، واش قبل رمضان ولا غير دابا؟ جبتهم اول سفره درت هذيك الساعة شي شهر قبل، شهر ونص قبل رمضان. طلعنا شي دواور كاينين نواحي مراكش، طرقنا السوق ديال الجلد ديال مراكش. ديك الساعة كان باقي فيه الجلد، باقي ما وصلوش شي براج، فهمتي، اللي زادوا لينا في هذا الشيء كامل. وضربنا يدينا في الاول كان الجلد رخيص، وبعنا حتى حنا شوية رخيص. ولكن دابا فاش رجعنا لقينا يعني بنادم كثر، ولا بنادم كاع ما كيجي، ولا بنادم تفرقوا على جوج، شي ساكن في مراكش ولا كيصيفط لها كادي. صافي ترونات القضية شوية وحنا نبدلو كاع الوجهه، ولينا كان شادين طريق الجنوب. يا عشية ديال الجلد تا هو حاليا باقي ما وصلوش، وانا يشوفوا الفيديو غيوصلوا عاوتاني ونشوفوا عاوتاني نبدلو عاوتاني الوجهة ان شاء الله. الله يسخر. هو هادشي اللي كاين هاد الساعه. غادي نمشيو نشوفو كي دايرين الجلود ديال امين اللي جاب. الصحراء بقات يمكن وحده اللي بقات، هي اللي باقا هنايا راه باين. الملحه، الملحة هي تسمى. الجلد كامل راه ما فيه. وواحد الحاجة الاخوان، راه الجلد كيبيعو مضبوط. الجلد كامل. ياك مصاوب هو هذا. دي وخيط. والله ما عندي ما يتساقاو حتى امين برا. جيت دي الجلد باش ما نتحاشموش مع الدراري. كاين دابا اللي كيضحك على الدراري الصغار pauvres، كيجي شي جلده بالثمن، كيديها، كيغسلها، كيجر الزغب، كيبقى يبكي عليك وكذا. اللهم حيد الشك. وبالنسبة للناس اللي كيقول لك كاين جلد فين زكان، جي شوف فين زكان فين. ها هي هادي راه. انا شوف دايرين زكان كاين. ها هي هادي راه دايرين زكان، ها هادي. قلنا دايرين زكان. جبتها على قبل البنات اللي كيقول لك قبل ما جيب لنا جلده منين زكان. ما فيهاش الزغب. شتيها قداش؟ ها الزغب ديالها. شوف الفرق دابا، شوف ها الفرق. نشوفوا الفرق. بين هادي وهادي. ها انت، ها هادي هي الزغب ديالها. ها شوف هادي. كاين الفرق اصاحبي بزاف. كاين الفرق بزاف. ها شوف دابا هادي كي تتبان لك ها. هذا هو هذا. بخاطر صحاب البالغ. الجلدة ديال الصحراء كما هادي ديال كتشوفوا. الصحراء. يا الاخوان، شكون معروف بالغنميه؟ هاد الجرفه، الجرف تبارك الله راه ماشي هي الغنميه. يا كلشي. الجلد كامل تبارك الله النقاء. حنا كنلبسو بيت منه باش نمشيو ندورو في الجرف حتى هي ونشوفو الجرف. لا الجرف بزاف الجرف. واش كيلو عطينا شي واحد الحاجه؟ راه كاين اللي كيشري قبل العيد، كيشري معزي، كيربيه وكلشي، في الاخر كيذبحو كيدي الجلد. ياك؟ غنذبحو المعزي. ياك؟ غنجيبوها ان شاء الله. انت 15 يوم ولا 20 يوم غنجيبوها. يجيبوها الدري صاحبي، خاصها الدري بحال هادي. ويلي تجيب المعزي باش تذبحو باش باش نبرعو مالين الدار. ونستافدوا من الجلد. كاين اللي كيدير هكاك الصراحه، داكشي علاش قلتها في الفيديو لكم. دار هذا واحد الدري ذاك العام، درنا معاه فيديو. ديال اربعة بحال هادو غادي نلبسهم بوحدهم، راه تبارك الله. الصراحة يا صاحبي. تبارك الله. دابا انا ضربت هذه بوحدها، شوف راه هذه بوحدها راه عندي انا رجل ومازال ما تحلات، مازال ما هو. شنو هو غادي؟ علينا ان شاء الله. او ضروري. كمل صافي ان شاء الله الثاني صافي ليا ان شاء الله. هاي 3 ايام قبل نعلمك، باقي حي، نعيط لك تجي تذبحها. شوفوا غادي يستنى الدراري، سير هادي كاع. وراه باقي جايين فيديوهات، يلاه بدينا غنبارطاجيو معاكم. هذا اول فيديو دابا. حتى العيد الكبير. تبارك الله. الجلسة ناضيه. جلسه ديال ولاد ليه. داكشي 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 داكشي. واحد اخر. خصو واحد شفت. كنحسو بالاجواء ديال العيد من دابا، واخا هكاك جري دغيا باقي راك تسد عينيك تحلهم، ها هو العيد الكبير. والله دخل رمضان مشى. ديكم تسربيت. الله لا هو هذاك غير خدم غير انا والدرج ايه ياك فابور. فابور. ها؟ درهم. فابور درهم ياك، كلشي درهم. خصك تاكي سكرت. غما 3 ايام العيد، غما داري المون وحق با بلا راسك. درهم. 10 دراهم، 100 ريال، اش كيداويني المون سمر القوره القوره دار تقلو لور ندي التاويل. يلا يلا صاحبي، يلا يا ساغد، يلا سير هكا كنطرح. من بعد ما درنا كاسكروت ما كانش بالقربك. ودابا سي امين غيورينا الاثمنه ديال الجلود، كل جلده والثمن ديالها، ياك امين؟ ايه يعني نعمم اشنو كاين حاليا هنايا. كاين جلد 150 درهم، 200 درهم، يعني الجلد اللي رخيص هنايا 150 درهم حاليا. ولكن راه واحد الحاجة عاوتاني الاخوان، الجلد راه مدبوغ مصاب مريقل. وحتى بالنسبة للزغب دابا راه حاليا راه ما كتقل، حيت باقي بعيد العيد، باقي لي واحد 50 يوم واقيلا اللي باقي لي رشيد. شي 50 يوم حاليا. ما تقلبش على شي حاجة اللي ناقصه، قلب على شي حاجة اللي شوية شاده في راسها. ديك الساعة الا تحنسر ديك مر بشي حاجة اللي المهم تعطي الديكور للبسه وصافي. المهم اهم حاجة هي الجلد يطلع ناضي. كاين دابا اللي كيضرب اللبسه ناضيه وفي الاخر كيدير لك الماكياج. مشكل والله. عجباني إلا كسي رشيد. والله. الله وعاجبه عباد الله، ولكن ما باش يتصور معاك على قبل ماكياج والعكار، ماشي دوك اللي كيديروا داك ال design لا. لا دوك الديكور صحاب هذاك الابداع هذوك هذاك. صحاب الافكار، جيب لي شي فكره، جيب لي هي بنادم اللي كيدير ماكياج عكر حمار عكر كحال ومحنك داير داك اللعيبة دير. شو هو؟ دير بيديكور. شكون كيدير الماكياج هامي؟ الدريات. باينه. الدريات كيجيو يديو تا هما الجلد، كيديروا داك الماكياج، يعني هما ديالهم اصلا. داكشي خرج لهم اصلا هو، ماشي لينا حنا. الدري والله خصو يجي كيكون حرش، جاكم الله دخل اش علينا. كانوا كيديروا عباد هاد الله. اللي شحال هادي؟ شحال هادي. يكليان يكليان. ولا لا كريس. تلقى كريس والمسيك حل الغنميه الصمده طويله، وكيدير لك واحد جوج ديال الحبق، ها الحبق إيه، الصايم، إن شاء الله إيه. ينوض للعيد إن شاء الله. الحبقه. كاين هذاك اللي نايض. موجد كلشي. سير سير. يديروا كلشي. كيدير الحبق، لبيسه نقيه، ريحه صاني كروا، وكيدور. دوك الناس اللي كيديروا، حتى كاين اللي كيدير الكافور، ولكن داك الكافور ريحته شوية قاصحه. كاين اللي فيه الضيقه. ريحه. كاين اللي فيه قاصحة. الضيقه، كيبدا يتصور معاك حتى كيبدا يكح ويبدا يتصدق، بيتصور معاه وتسخفو. المهم تكون لبسه نقيه، فهمتي، لبسه وحيد، واخا تكون لبسه ما نقياش حيد على الماكياج، حيد على الماكياج. غتبان فوق فيك. ومرحبا بالدراري كاملين. مرحبا هما الشلوت اللي خاصو شي حاجة امين هادي. ايه الله يا ودي. النمرة خصوصاً التليفون الجماعة عندكم حطها راه هنايا. مرحبا بك. ها هي النمرة ديالو. مرحبا، والعنوان صافي. راه عيد ملول، الدراري جاو شافوا، يعني كاين بنادم كنقول ليه عيد ملول كيخاف، ما عرفت اخويا علاش كتخاف. عادي يا صاحبي، عيد ملول عيد نقية. ملول راه جيرو وحيه بدال يعني حدا كارم. الشرطه. بنادم كيجي كيدي البيزات، كيدي جليدات نقيين، حتى الا ما عندوش transport جبت دابا والله شحال من واحد كيكون فين زكان ولا في التشير ما كيكونش عنده transport، كدير اصاحبي؟ صاني كروا. صاني كربو. شحال من واحد كيكون فين كربو. زكان ولا في التشير، الا كيتفرجوا فيك راه يكوموندي وكنجيبهم انا، كنمشي كنجيبهم ب moto. ابي ما قال. قسما بلا اله الا الله الا كنجيبهم ب moto، كنمشي للتشيره كنجيب بنادم كيجي كيدي الجلد، كنقول ليه ما تجيبش فلوس تدي الجلد، نتفاهموا عليه ونجيبك انت والجلد نحطك في داركم وعطيني فلوس ونرجع انا في حالاتي. مرة ما جوج درت مع الدراري في التشيره، كاين بنادم جا عندي من والله الا livraison والله. هو خدام livraison. كاين بنادم كيجي عندي، جا عندي دري من اورير، تلاقيت معاه في l'abattoir، جبتو من l'abattoir حتى لهنايا دا الجلد، مشيت بقيت واقف معاه تركب، والله الا بقيت معاه واقف تركب والله، ووصلوا سولنا فيه واش وصلتي بخير وعلى خير، وشكرنا على الجلد وميساجات كلشي كاينو. مرحبا بالدراري فين ما جيتي تلفتي اي حاجة مرحبا، حتى اللي ما غيش يشري بغا يسول على شي حاجة ولا بيستافد ولا ما عرفتش كيفاش راه مرحبا بيه، حتى اللي خاصو اللي يخيط راه كاين الدراري كنعرفوهم كيخيطوا، ومرحبا بكم كاملين الدراري. صافي، وهي النمرة ديال خويا امين. مرحبا. هنايا في الاخر الفيديو، المهم اللي بغى يتواصل معاه راكم تما. الله كاينك، الله يحفظك رشيد، يلا تروح عزيزي كاس الدراري ديال ايت ملول، تحياتي لايت ملول. دابا راه غادي نمشيو وهنا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا. امين. مرحبا. عز. مرة الله أخرى إن شاء يحفظك. الله. كمانو كيحضر في، يعطيك الخير، شكرا.